مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. تسمع ليغاليزاسيون دو كانابيس تقول باش يهردوها بلاش سكر علينا وفك علينا. نو لا ليغاليزاسيون دو كانابيس توا في الوقت الحاضر elle peut pas être appliquée en Tunisie لأن يلزمها un système de contrôle très important pour pouvoir contrôler ce qui se vend. اور هذا حتى كندا ما نجحتش فيه لانه كندا كنت لا ليغاليزي ولاو يبيعوا في النوار لو كانابيس كي بلو كونسونطري اي كي موان شير وداروا له الناس. دونك ما عندناش الامكانيه بور كونترولي، احنا ما كونترولي ميم با لي سيجاريت. دونك اون بو با لي دون. شنو الحل حسب حل اولا القانون يتحل يعتبر المستهلك كمريض ويلزموا دوات. جو ne parle pas du احضر المروج، انت ما تحكيش عن المروج. المستهلك مريض يلزموا يداوى. Et c'est par ce moyen-là qu'on peut réduire les consommations. Au même temps, on contrôle العرض. Voilà. C'est que ça, la Hamatou, c'est une étude du coup. احنا ما عملناش méthode pour une moyenne, pas des moyennes d'hospitalisation. بالنسبه للجد كو اللي او كود قاعدين نعملوا فيها توا حتى السنتر تحل كان في 2019 جا يخدم في 2019 دونك توا احنا قاعدين نعملوا في جد كو من اسبوعين. هذا قبيله قلنا 30 لا 30 دينار على خاطر assimilé à une journée d'hospitalisation dans un service de médecine. Donc, un service de médecine 30 dinars, un service de chirurgie 45 dinars, un service de réanimation 60 dinars. Un patient, قداش يستحق من بيرسونيل باش يتابعيه؟ من المفروض على الأقل pour un malade, parce que c'est des malades très dangereux, malades agités, malades qui sont incontrôlables. قداش يلزم à peu près؟ شوف هما في الوقت اللي يبداو Je pense qu'il faut d'abord comprendre la nature de ce centre. C'est un centre post-cure. Ce sont des patients qui sont équilibrés, sevrés, abstinents, équilibrés sur le plan psychiatrique et somatique. C'est pour ça qu'il y a un grand malentendu. Nous ne sommes pas un centre de désintoxication. Mais c'est l'hospitalisation. Ce n'est pas une hospitalisation, c'est un centre de réhabilitation psycho-comportementale. Et c'est un service qui n'est pas très médicalisé. Médicalisé dans le sens où le problème, c'est qu'on a un manque de personnel médical. Je suis la seule. Alors qu'on a tous les patients sont tous porteurs de pathologies psychiatriques, pas tous, mais une grande partie. On a besoin d'un psychiatre, on a besoin de plus de psychologues. Une seule psychologue qui s'occupe de la consultation externe, du suivi. On fait de la post-cure. On continue le suivi. Ce n'est pas suffisant. Donc on a besoin d'un médecin, un généraliste qui fait que les pathologies somatiques. Et là, je suis médecin addict là, on a besoin d'un psychiatre. Qu'est-ce que je vais vous dire? Je connais les charges de moi. Je connais les J. Qui colle médecin trop, c'est un centre de désintoxication. C'est un centre de désintoxication. Les patients, ils sont agités. C'est des. Qui va venir? Médecin généraliste. On a 5 professeurs agrégés en psychiatrie. On était deux psychologues à la les centres de désintoxication. Quel est l'effet pour le privé? C'est vrai. Un seul centre de désintoxication, association. هي من المفروض إذا ما تكونش ديزانتوكسيكاسيون. علاش احنا هذا ما عملناهش علاش ما اللي الادمان هو مرض والمرض يلزم مداوات ومش الحبس. وقتها وزارة الصحة نجم تحضر روحها باش تحضر الطب والاخصائيين النفسيين والاخصائيين الاجتماعيين والاقسام اللي باش ياخذوا هذا. اما توا كاين نداوي بالسرقه
من تحت لتحت، من تحت لتحت، رد بالك. ما تقول انا اثرت الاشكاليه توا كنا في الجلسه بالبدايه، انا سالت السؤال هذا هذايا وقل لي مشكل ياسر على التربه. نعرف وقت عملوا ايه جي نو سون با اون سيكوريتي وهما اي سون با راسيوري. صحيح. وفما وحتى الورثه ما يجوكش مشكل تاع بيناتهم. هذه الاشكاليه الكبيره اللي يلزمها تتحل. يلزم القانون هذايا نحاولوا في اقرب وقت باش نفتحوا بيبان العلاج فيه وباش نعترفوا به كمرض وباش الاكرام الركني والصناديق حتى اللي ما عندوش كرام عنده صندوق كما في القانون نتاع البروجي 79 2015 اللي بريفي. فما صندوق للناس اللي ما عندهمش الكرام اللي برون شارج والمساجين ياخذوا وزاره العدل. ويلزمنا كذلك مرصد وطني باش نقدموا وحنا نراو ما نقدموش عينا المغمضه. خاطر المرصد هو باش يعطينا réellement ce qui se passe dans le pays et chaque année il produit un rapport qui montre aux politiques où il faut aller. هذه هي مشكلتنا الكبيره. واحنا يجيب نهار كل الناس يلوموا علينا ايش بيكم ما تعملوش ايش بيكم ما تعملوش كيفاش حابين نعملوا. اولا ساعه المركز هذا ماهوش كيف واحد يلزم يدخل في شبكه نتاع اقسام نتاع سلة ومعقول برشا. السونتر هذا احنا حاضرين عليه وقت اللي حطت فيه البوكيس وتسكر لاسباب انه اثقل كاهن المؤسسات. وانا نتكلم فيك لو مادام الزملاء يعتبروا اعوان في المؤسسات. انت نهار اللي تجي ما نحبوش بوليميك تاع سياسه تعمل وجيت وحليت الباب باعتبار ثم اوبارات تاع موضوع كذا حقوق انسان وغيره. هالموضوع هذا ثم استراتيجيه وثم دي بريفيزيون وثم دراسه وثم مشروع قانون جاهز باش نجموا كيما انت ما نخدموش في الخفاء. مرحبا شنو نجموا نعمل؟ اسكو نجموا نطوروا اللي كنا فيه؟ خاطر اللي كنا فيه معناها ماهوش هذا صحيح ولا لا؟ هو على كل حال سي نايف احنا الزياره بتاعنا اليوم نعرف لا ولا نحس باللي عاد يحسوها زعما نعرفوا الموضوع هام. وانا نحب نشكر الدكتور الحمزاوي هو اللي اقترح باش نزوروا القسم هذايا واحنا تفاعلنا معه ايجابيا كل اعضاء لجنه الصحه. واحنا راهو نوعدوكم اللي مش نتعهدوا بالملف هذايا بجديه اللازم. كان فما اطار تشريعي كان فما يلزمنا نخرجوا بحل خاطر الناس واحنا على ذمتكم باش نفسروا لكم بكل ما يلزم. ربي يفضلك. وهذاك علاش نحبوا نعملوا زياره ومش نعملوا جلسات اخرى ان شاء الله. وبحول الله نتعاهدوا اللي راهو باش نلقاو حلول. فما لجنه التشريع العام فما القانون 52 ما نجمش نغيروا قانون هكاك بالسيب والاستهلاك وما فماش معناها مقابله. دكتور بن زهره احنا نشكروك يعطيك الصحه.